ابو هشام يا ابو هشام بيتك بالمراجل عمرو يا ابو هشام بيتك بالمراجل عمرو وثناكم طيب تفوت عمرو انا دعيت الله ابو هشام يطول عمره ويعيش العمر ويجوز الشباب بهلهم وضيوف عزاز يتباقوا بهلهم قهواتك يا ابو هشام بهلهم ولابو عزم علينا الانصار بالوقعات جدي ونجد الجد معاك ويزيد جدي الله يعطيك العمر يا ابو يونس جدي وبدل الماس من بعد الاداب اي راعي الوفا ما عمري خلفته يا هشام بيك سخي وانت خليفته ابو يونس انا لم دخلفته نشامة ولا الشدايل ونصعاب ولك بني لا بيوت المرجلي بني ولا تخلط المستوي بالناي انا صوتي حن وزاد الحنان وما بناي على نغماتي عم يبكي القصاب جبال الظلم قلبنا اي لنخوتكم جبال الظلم قلبنا وقالب مرجلي عدو قالبنا لو يطلب القلب رح نهدي قلبنا ابو عزمي عنوان الكتاب
لك يا دنيا دعينا بهمنا دعينا وللي يخونك يا هشام للمولى دعينا ظل ابو الهشام الليله ظل دعينا لحلى عريس وقلب بالطلايب امضي عالوفا وبيت الوفا بس يكون ابو المعتز فعل السخاغه اللي فيه وحده يداوي القلب اذا نظل فيه يا دنيا همي بالقلب غل في كرامي لابو معتز المهاب هي لا تسأل شو المزح لا تسأل ما المزح ما جب وقلبي غير اهل الوفا ما جب هل يدوم الوفي ابو ايهاب ما جاد وإلو بالمرجل اعلى لقاب طبعا من اجمل افراح افراح الكعبي من بارك بداية لجد العريس حبيبنا ابو يونس لأهل الكعبية جميعا لم العريس لحبيبنا أبو هشام للعرسان ألف ألف مبروك لا يمل إن شاء الله ما بنلتقي إلا بالأفراح والليالي الملاح وتصبحوا على ألف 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 شوفوا خير